السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم، يا رب تكونوا بخير. في الفيديو النهاردة هننفذ مع بعض شنطة بغرزة جديدة وطريقتها سهلة ان شاء الله. هستخدم للشنطة خيط الكليم وهستخدم معاه ابرة مقاس 8 ملم. تقدري تشتغلي الشنطة باي نوع خيط مناسب للشنط وابرة مناسبة للخيط اللي انت هتشتغلي بيه. طبعا خيط الكليم على حسب سمكه هتستخدمي ابرة برضو مناسبة لسمك الخيط. هنبدأ ونشوف الخطوات مع بعض، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو اول مرة بتتابعيني. ما تنسيش تشترك في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. اول حاجة هنبدأ ونعمل عقدة البداية. مش هنشد خيط البداية قوي، وهشتغل بعد عقدة البداية 17 سلسلة. اشتغلت 17 سلسلة وبعقدة البداية هيكونوا 18. هنقلب السلسلة على الظهر وهنسيب اول سلسلة وهنشتغل غرز حشو في الحلقة كده الخلفية للسلسلة لحد ما نوصل لعقدة البداية. اشتغلت على كل السلاسل كده 16 غرزة حشو، فاضل معايا عقدة البداية. في عقدة البداية هنشتغل 3 غرز حشو في نفس المكان. هنشد خيط البداية علشان نقفل مكان عقدة البداية كويس، وهنشتغل غرز حشو في الجنب التاني كده من السلاسل، وناخد معانا خيط البداية تحت الغرز. فاضل هنا اخر غرزة في السطر هنشتغل فيها 3 غرز في نفس المكان. هنشوف مع بعض دلوقتي ازاي نقفل السطر الاول عشان نبتدي سطر جديد. هعدي الابرة من هنا من اول غرزة كانت في السطر، وهنسحب الحلقة اللي هي حلقة اخر غرزة، هنسحبها من هنا بالشكل ده. هنبتدي السطر التاني. معانا هنا الخيط اللي احنا سحبناه للخلف اللي هو خيط اخر حلقة، هنعدي كده من تحت الخيط ومن الحلقة نفسها اللي احنا سحبناها، وبعدين هنسحب الخيط بالشكل ده، وهسحب الخيط من الحلقة اللي على الابرة، وهنعتبر ان ديت اول غرزة معانا في السطر، وهكمل بغرز الحشو فوق كل غرزة غرزة واحدة. وصلت هنا للثلاث غرز اللي كنا عاملينهم في عقدة البداية. هنشتغل برضو فوق كل غرزة غرزة واحدة، مفيش اي تزايد خلاص. وفي الجنب التاني الثلاث غرز اللي اشتغلناهم هنشتغل برضو غرزة فوق كل غرزة. وصلت لنهاية السطر. معانا هنا الغرزة اللي احنا قلنا هنعتبرها اول غرزة في السطر،
اللي بالشكل ده هعدي من تحت حلقتين الغرزة اللي بعدها، وهسحب طرف الخيط ده او الحلقة لاخر غرزة، هنسحبها بالشكل ده للخلف كده، وبكده نكون خلصنا السطر التاني. هنبتدي دلوقتي سطر جديد ونشتغل الغرزة اللي هننفذ بيها الشنطة. اول حاجة كده هنسحب الخيط من الحلقة اللي على الابرة، ومعايا اول غرزة في السطر هعدي كده من حرف الفي للغرزة، هعدي كده من منتصف الغرزة وهسحب الخيط، وهشتغل غرزة حشو بس بنشتغلها في حرف الفي. هنعدل كده الغرزة ونسحب الخيط بالشكل ده. دي الغرزة اللي احنا اشتغلناها، ودي الغرزة اللي في السطر اللي قبلها. نعدي كده من تحت الغرزة اللي في السطر اللي قبل اللي احنا شغالين فيه، ونسحب الخيط من تحت الغرزة، ويكون معانا الخيط بمستوى الإبرة أو بمستوى الحلقة اللي على الإبرة. وبعدين هنسيب غرزة حشو ونروح للغرزة رقم 3 ونسحب من تحتها الخيط. معانا كده 3 حلقات على الإبرة بنسحب الخيط منهم ال3. الغرزة رقم 3 اللي احنا سحبنا الخيط من تحتها هنشتغل فيها غرزة حشو في حرف الفي، وبعدين من نفس المكان كده تحت الغرزة هنا كده نفس المكان ونسحب الخيط ومستوى الإبرة، وبعدين نسيب غرزة والغرزة اللي بعدها بنسحب منها الخيط، ونسحب الخيط من ال3 حلقات مع بعض. الغرزة اللي هنا هنشتغل فيها غرزة حشو بحرف الفي، وبعدين بنعدي من تحتها تاني ونسحب الخيط، نسيب غرزة واللي بعدها نسحب من تحتها الخيط بالشكل ده، وبعدين من ال3 حلقات مع بعض. هنا الغرزة اللي احنا سحبنا من تحتها الخيط بنشتغل فيها حرف الفي. هنكرر بنفس النمط كده لحد ما نوصل لآخر السطر، ونشوف ازاي هننهي السطر مع بعض. وصلت هنا لنهاية السطر، فاضل معايا غرزة واحدة، دي آخر غرزة اشتغلتها. هعدي هنا من تحتها كده وهنسحب الخيط، وهنتخطى آخر غرزة ونروح لأول غرزة في السطر سحبنا من تحتها الخيط بالشكل ده، ونسحب الخيط، وبعدين من ال3 حلقات مع بعض. هننهي السطر دلوقتي. هعدي بالإبرة من تحت حلقتين الغرزة كده، وبنسحب الحلقة دي للخلف، وكده معانا شكل الغرزة او شكل اول سطر من الغرزة. هنبتدي دلوقتي سطر جديد. هسحب الخيط من الحلقة اللي على الإبرة، وهنا اول غرزة في السطر هنشتغل فيها كده، هنعدي من حرف الفي ونسحب الخيط. ناخد بالنا من الخطوة ديت، نعدل كده الحلقتين عشان تكون معانا مظبوطة.
وهعدي بالإبرة من تحت الغرزة، عدي من هنا وبنسحب الخيط، وبعدين هروح لغرزة الحشو اللي بعدها اللي هنا كده بالشكل ده، هعدي من تحتها وهسحب الخيط. هيكون معايا 3 حلقات على الإبرة بنسحب الخيط منهم ال3، ونرجع تاني نشتغل في غرزة الحشو اللي احنا سحبنا الخيط من تحتها، بنشتغل غرزة حشو في حرف الفي، وانا اعدي تاني بالإبرة من تحت الغرزة ونسحب الخيط، ونروح لغرزة الحشو اللي بعدها بنسحب من تحتها الخيط، ومن ال3 حلقات مع بعض بنقفلهم بالشكل ده، ونرجع نشتغل غرزة حشو تاني في حرف الفي، وهنكمل بنفس الطريقة لآخر السطر. وصلت لنهاية السطر، هنا آخر غرزة اشتغلناها، هنعدي كده برضو من الغرزة اللي تحتها وبنسحب الخيط، وبعدين من نفس المكان اللي سحبنا فيه أول غرزة في السطر هنا وبنسحب الخيط، وبعدين بنقفل ال3 حلقات مع بعض، ونقفل السطر بنفس الطريقة اللي بنقفل بيها كل سطر. دلوقتي هنكرر عدد من السطور بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها السطر التاني من الغرزة، هنكمل عدد من السطور بنفس الطريقة لحد ما نوصل للارتفاع المناسب للشنطة. هنا انا اشتغلت عدد من السطور. لو احنا حابين دلوقتي ان احنا نركب حلقة، لو مش متوفر عندك حلقات سهلة الفتح وحابة ان انت تركبي حلقة او جنش، في اخر سطر هتبتدي السطر كده من البداية وتيجي هنا في الجنب وتركبي اول حلقة، تظبطي مكان الحلقة على حسب الغرز اللي انت بتشتغليها وصلت فين. هنا هعدي كده من تحت الغرزة وقبل ما اروح اسحب الخيط من هنا هاخد الحلقة معايا، عدي كده من الحلقة وبعدين من تحت الغرزة كده وبسحب الخيط، هقفل ال3 حلقات دولت مع بعض، وهثبت الحلقة كمان في غرزة، هعدي من هنا من الحلقة ومن غرزة الحشو اللي انا هشتغلها بحرف الفي، عدي منهم الاتنين مع بعض، وبكده اكون ثبت الحلقة بالشكل ده تحت حلقتين. هكمل عادي الغرز لحد ما نوصل الجنب التاني ونركب الحلقة التانية. وصلت لنهاية السطر وركبت الحلقة التانية بنفس الطريقة.
يبقى كده ثبتنا الحلقتين في الجنب ده. ودلوقتي هننهي السطر عشان نشتغل اخر سطر في الشنطة. اخر سطر هيكون بغرزة المنزلقة. هاجي من هنا من الخيط اللي هو بنسحبه للخلف، هعدي كده من ما بين الخيط حلقة واحدة بالشكل ده، وهسحب الخيط من هنا كده، ومن الحلقة اللي سحبناها للخلف وبسحب الخيط منهم الاتنين، وهشتغل غرزة منزلقة في الحلقة الخلفية للغرزة. وصلت لاخر غرزة منزلقة في السطر، هنقص طرف الخيط عشان ننهي السطر. هنسحب طرف الخيط كده، وبعدين هعدي بالإبرة من تحت حلقتين أول غرزة، وهسحب طرف الخيط ده، وبعدين هنعدي بالإبرة من منتصف آخر غرزة منزلقة ونسحب طرف الخيط جوه كده جوه الشنطة، والخيط الزيادة بنداريه تحت الغرز. كده شكل الشنطة بعد ما اشتغلنا سطر المنزلقة. دلوقتي انا هركب القفل المغناطيس ده كده جوه الشنطة بالشكل ده، وعلى حسب القفل المتوفر عندك، وخيطه بإبرة الخياطة العادية. ركبت كده المغناطيس بالشكل ده. دلوقتي فاضل ايد الشنطة. انا هركب الشنطة الايد اللي هي السلسلة المعدن، وانتي على حسب المتوفر عندك لو حابة ان انتي تعملي ايد للشنطة بالخيط هتلاقي اكتر من طريقة في صندوق الوصف لعمل ايد الشنطة، تقدري تنفذيها بأي شكل زي ما تحبي. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، وتكون الشنطة عجبتكم، وتكونوا استفدتوا من الشرح. وما تنسوش اللايك، ولو أول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. واستنوني في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.